مع تمارين لي زابليكاسيون. تمرين اليوم سوا جي دونك من ان une application من n نحو n définie par g de n كتساوي عندنا n sur 2 c'est n impair وكتساوي لنا n c'est n et impair. دونك g était injective surjective bijective. بالنسبة للانجكتيفيتي التعريف ديالها يعني أن كل عنصر مجموعة الوصول يعني من n خصو يكون عنده على الأكثر سابق، يعني يقدر يكون عنده سابق أو بدون سابق، ولكن ما يكونش شي عنصر عنده سابق أكثر من سابق. بالنسبة لا يكفي أن نرصد شي عنصر عنده أكثر من سابق باش نستنتجو أن هاد لابليكاسيون ني با انجكتيف. باغ اكزومبل عندنا جي دو ان دونك كيساوي لنا ان، و جي دو دو دونك دو سور دو كتعطينا ان دونك كيساوي لنا جي دو دو. دونك on conclut que G n'est pas injective. Donc G n'est pas injective. En ce qui concerne la surjectivité يعني كل عنصر من n مجموعة الوصول خصو يكون عنده على الأقل سابق. دونك بالنسبة لكان عندنا بالنسبة للأعداد الزوجية غنوجدو الصور ديالها. دونك باغ اكزومبل جي دو 4 غتعطينا 2، جي دو 8 غتعطينا 4، دونك وهكذا. دونك ما يكون بي كينتمي ل n فإنه يوجد واحد جوج دو بي. دونك بالنسبة للأعداد الزوجية ما يكون بي كينتمي ل n فإنه كاين واحد دو بي كينتمي est un anti-pair. دونك غيكون عندنا جي دو دو بي كتساوي بي. دونك جميع الأعداد الزوجية غتكون عندها الصورة ديالها، وبالنسبة للأعداد الفردية كذلك غيكون عندها الصورة ديالها. دونك وبالتالي كنستنتجو أن هاد جي اي سورجيكتيف. بالنسبة لا بيجيكتيفيتي on n'a pas G n'est pas bijective parce que elle n'est pas injective. Deuxième partie de l'exercice soit F. donc لكل n من n كتربطنا كل عنصر من n باثنان n. دونك من n عندنا F من n نحو n، دونك كل عنصر n كتربطنا باثنان n. دونك اسكو F F G O F F of G sont injectives surjectives bijectives. دونك بالنسبة للدوزيام كيسيون عندنا F كنلاحظو أن الأعداد اللي كتعطينا هاد F فهما أعداد زوجية، يعني الأعداد الفردية. دونك الأعداد الفردية ما يكونش عندها سابق. دونك يكفي أن ناخدو شي مثال باش نبينو بأن هاد جي هاد F n'est pas surjective. دونك باغ اكزومبل عندنا واحد مثلا n'a pas d'antécédent، كاينش عدد من n غنديرو بهاد التطبيق ويعطينا واحد. دونك بالنسبة لا surjectivité de F donc F n'est pas surjective car par exemple F de n كتساوي واحد n'a pas de solution. n'a pas de solution. بالنسبة l'injectivité de F عندنا باغ اكزومبل هنا غنستعملو دونك عندنا جميع الأعداد دونك غيكونوا أعداد زوجية، بالتالي عندهم سابق واحد على الأكثر عندهم سابق واحد. بالنسبة للأعداد الفردية ما عندهمش سابق. دونك بالتالي فالانجكتيفيتي راه محققة. نعبرو عليها رياضيا بما يلي. دونك عندنا مهما يكون n و n بريم كينتميو ل n كاري، دونك f n
كتساوي لنا اف ديال ان بريم. دونك تستلزم ان 2 ان تساوي لنا 2 ان بريم، دونك تستلزم ان ان كيساوي ان بريم، وبالتالي ف اف اي انجكتيف. دونك الان ندوزو للجي دو اف. بالنسبة للجي دو اف عندنا ما يكون ان كينتمي ان، عندنا جي دو اف اوف اف، يعني جي دو اف ان كتساوي لنا جي دو اف ان، دونك كتساوي لنا جي اف ان كتساوي لنا 2 ان، دونك كتساوي لنا جي ديال 2 ان، دونك كتساوي لنا جي ديال 2 ان، دونك 2 ان عدد زوجي، دونك كتساوي لنا 2 ان سور 2، يعني كتساوي لنا 2 ان سور 2 كتساوي لنا ان، دونك كتساوي لنا ليدونتيتي دو ان. دونك وبالتالي كنستنتجو أن جي او اف فهي كتساوي ليدونتيتي دو ان، دونك هاد جي دو اف هي بيجيكتيف. نذكر بقاعدة إلا كانت عندنا اف اوف اف موان زان، المهم إلا كانت عندنا شي جي او اف كتساوي لنا ليدونتيتي ديال لونسومبل دو ديبار ديال هاد اف باغ اكزومبل او، كنستنتجو ان هاد لابليكاسيون هادي هي بيجيكتيف. دونك هاد جي او اف هي بيجيكتيف. اذا حصلنا على واحد لابليكاسيون بيجيكتيف رغم ان هاد اف اف ني با بيجيكتيف، و جي كذلك ني با بيجيكتيف. بالنسبة عفوا بقاتنا اف اوف جي، دونك عندنا مهما يكون ان كينتمي ل ان، عندنا اف اوف جي ان كتساوي لنا اف ديال جي دو ان كتساوي 2، دونك 2 هاي اف 2 جي ان كتساوي لنا 2، دونك جي ان كتساوي لنا ان سور 2 إلا كان ان بير، و ان سي ان اي امبير، دونك كتساوي لنا ان سور 2 سي ان اي بير، إلا كان ان عدد زوجي كتساوي لنا ان سي ان اي امبير، إلا كان ان عدد فردي كتساوي لنا ان سي ان اي بير كتساوي لنا 2 ان سي ان اي امبير. دونك نشوف واش هاد لابليكاسيون هادي او لو كومبوزي ديال لي دو زابليكاسيون اسكو لي انجكتيف سورجكتيف اي بيجيكتيف. دونك عندنا باغ اكزومبل اف اوف جي ديال 2، دونك 2 عدد فردي كيساوي لنا 2، و اف اوف جي ديال 1، دونك كيساوي لنا كذلك 2 في 1 كيساوي لنا 1 كيساوي لنا 2. دونك اون كونكلي عندنا عنصرين عندهم دونك لا ميم ايماج، دونك هذا اف اوف جي ني با انجكتيف، دونك اف اوف جي ني با انجكتيف. بالنسبة لا سورجكتيفيتي عندنا مهما يكون ان ينتمي الان
دونك غيكون عندنا فقط أعداد الزوجية n سي n اي بير، ولا كان شي عدد فردي كذلك الصورة ديالو غتكون عدد زوجي، وبالتالي فالأعداد مجموعة الوصول ما يكونش فيها الأعداد الفردية، وبالتالي يكفي فقط ناخدو شي عنصر باغ اكزومبل اف دو كا كتساوي لنا واحد، n'a pas de solution. N'a pas de solution. Donc هذا f of g n'est pas surjective. دونك وجدناها ماشي انجكتيف وماشي سورجكتيف، بالتالي ما غتكونش بيجيكتيف. شكرا لكم على المتابعة، ونلتقي مع تمن أخرى في هذا الموضوع وغيره من المواضيع. شكرا لكم.